سؤال من نادية من المغرب. دكتور أنا خلعت الضرس من 6 شهور ونازلة مصر في أجازة 4 أيام، هل أقدر ألحق أزرعه وأركبه؟ أهلا بيك يا نادية الأول في مصر. طبعا حبيبتي تقدري تزرعيه وتركبيه كمان خلال أجازتك ال4 أيام دي. الأول هنحتاج نعمل أشعة مقطعية نشوف أخبار حالة العظم. هنزرع الوحدة في ربع ساعة بالظبط. التكنيك بقى أبسط مما تتخيلوا دلوقتي. وكمان إن شاء الله قبل ما هتسافري هنكون عاملين لك تركيبة مؤقتة، وإن شاء الله خلال زيارتك الجاية هنشيلها ونعمل التركيبة الدايمة بعد ما نكون اطمنا على حالة الزرعة وعلى حالة العظم المحيط بالزرع. كمان حاجة مهمة قوي بالنسبة للناس اللي بقت تقلق دلوقتي من الزراعة، هل هي مؤلمة، هل بتاخد وقت؟ اطلاقا، لان دلوقتي كمان بقى في تكنيكس حديثه نقدر نزرع الزرعه من غير ما نحتاج نفتح جراحه خالص، من غير ما نحتاج نفتح فلاب. بنخرم في اللثه وجوه العظم مكان قد بالظبط سمك الزرعه، فحتى ما بقاش في مشكله ان يبقى في جرح. العيان تقدري تسافري من غير وجود جرح، من غير وجود ألم. مركبة تركيبتك المؤقتة، ماشية بالسنة، ركبناها خلاص. كل ده في 3 أيام، مفيش أي مشكلة خالص حبيبتي. أنتم أيضا تستطيعون الاستفادة من الاستشارة المجانية في دار الجمال عبر صفحتنا على فيسبوك أو إنستغرام أو عبر الواتساب ليصلكم الرد فورا.